يسعد اوقاتكم من جديد، واهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة من برنامجنا رمضان معكم احلى. تابعوا معنا اليوم اسئلة جديدة واجابات جديدة، ولا تنسوا الاسئلة اللي ما بيعرفوا اجاباتها جاوبونا انتم عليها بالتعليقات. ويلا معنا لنشوف اسئلة اليوم. محمد خالد. من وين؟ لابس الشغور. من ايمت هون؟ من سنتين، طالب جامعة أنا هون. ليش طلعتوا من جسر الشغور؟ لا، أنا أساتذة من جسر الشغور، بس أنا هون بدرس. شو عم تدرس؟ هندسة مدنية. ما شاء الله عليك، بأي جامعة؟ الله يبارك فيك، جامعة شام. جامعة شام. أكلة بتشتهر فيها دير الزور؟ بظن المنسف. لا، هن صح شاطرين كثير بالمنسف، بس في أكلة هن هيك إلها اسم خاص فيها كمان. ما عندك أصدقاء من دير الزور بالجامعة؟ لا والله. فكر شوي، أعطيك واحدة من مكونات الأكلة، فيها بامية هي. والله ما بعرفها. بامية ورز مثلا؟ بامية؟ والله ما بعرف. هي في بقلبها بامية، بس لها اسم خاص بأهل دير الزور. والله ما بعرف. طيب نسألك غير، تمام؟ ممثل سوري معارض هو وزوجته، معارضين هو وزوجته، حاليا عم يأدي دور بمسلسل بيحكي عن فساد النظام. بدك اسم الممثل ولا اسم ال؟ اعطيني اسم الممثل، اذا عرفت اعطيني اسم المسلسل. هلا الممثلين انا بالدراما ما بعرف يعني. ايه. مكسيم خليل مثلا. مكسيم خليل صح. شو اسم المسلسل حاليا؟ ابتسم ايها الجنرال. ابتسم ايها الجنرال، صحيح. مكسيم خليل هو من اوائل الممثلين المعارضين للنظام، ومن زمان طلع من سوريا بسبب تهديدات توجهت له. اجابتك صحيحه وبتربح معنا جائزة من مول اعزاز من رويال بيت الهدايا والعطور بقيمة 125 ليرة. تشرفنا فيك. يعطيكم العافية. كل عام وانت بخير ورمضان مبارك عليك. انت بألف خير يا رب. انت من وين؟ سراقب. سراقب، من ايمتى طالعين من سراقب؟ من 3 سنين. وين مقيمين حاليا؟ هون بعزاز. شو عم تعمل اليوم بالمول؟ والله عم نفتل، نشوف الاسعار، اشترينا كم بدل على العيد، بتعرفي انت وضع العيد يعني. كيف الاسعار لقيتوها؟ ماشي الحال الحمد لله، بس يعني في غلاء وفي يعني ازمة على الاسواق كلياتها. تمام، هسألك سؤال هلا وبركي تربح معنا من نفس المول هون ان شاء الله. من وين بينبع نهر العاصي؟ نهر العاصي بينبع من لبنان بظن. صح، من لبنان. طيب شو هي المحافظات اللي بمر فيها بسوريا؟ حمص. صح. حماة. مزبوط. ادلب. صح. بفوت. صح، واجاباتك كلها صحيحه وبتربح معنا جائزة، وبتستاهل جائزتك تكون من سما كافيه. اهلا وسهلا. تقدر تفتح طاولة فيها، وتشرفنا فيك. نحن برنامج رمضاننا معكم احلى، هيك لنتعرف على بعض وندردش شوي ونسمع عن مناطق كل مناطق سوريا، بما انه هلا الشمال صار سوريا المصغرة من كل المناطق. انت من وين؟ من حلب. من وين من حلب؟ معادي. من المعادي. شو اخر ذكرى لإلك صارت بالمعادي قبل ما تجي لهون؟ هي ذكرى حلوة، بس صحيح كنا بالحصار، بس كانت أيامنا حلوة يعني، أحلى من هون الأجواء نحن فيها هلا بريف الشمالي بالمخيم. بالمخيم أنت؟ أي. كم سنة إلكم هون؟ صرنا 7 سنين. 7 سنوات. فقدتي حدا بالثورة أو لا؟ كل العيلة معك إن شاء الله؟ لا، عيلتي كلها الحمد لله معي. الحمد لله رب العالمين. طيب هلا نحن بمسابقتنا بسألك سؤال وبتربحي معنا جائزة. سؤال بيقول: سورة في القرآن الكريم اسمها على اسم أحد أركان الإسلام، بتعرفي شو هي ولا أعطيك خيارات؟ الحج. صح صح، وبتربحي معنا جائزة. صح، هي سورة الحج، وهي على اسم أحد أركان الإسلام، الحج لبيت الله الحرام، وإن شاء الله الله بيطعمك حجة يا رب. إن شاء الله رفقة يا رب. الله يسلمك. جائزتك مقدمة معنا من معاطف عمار بمول عزاز، عباية بقيمة 250 ليرة. شرفنا فيك يا خال. أيهم. كل عام وانت بخير ورمضان مبارك. وانت بألف خير، ينعاد علينا وعليكم بالصحة والعافية إن شاء الله. الله يسلمك يا رب. أنت من وين؟ أنا من جسر الشغور. يا أهلا وسهلا. اليوم ثاني متسابق معنا من جسر الشغل، لهم حصة حلوة اليوم معنا. شايفتكم هون بالمول عم تتسوقوا؟ اي والله، نشتري اغراض للاولاد يعني للعيد ان شاء الله. كيف شفتوا الاسعار؟ والله مقبولة يعني، مقبولة نوعا ما، في شوية غلا، في رخيص وفي غالي يعني. شو أكثر شيء غالي صاير؟ ألبسة الأطفال يعني بشكل عام، ألبسة الأطفال أغلى شيء. الألبسة. ايه. طيب هلا تشتركوا معنا بالمسابقة وبركي بتربحوا معنا من المول كمان. بسألك سؤال وتجاوبنا عليه. كيف معلوماتك عن الثورة السورية؟ جيدة. طيب. ممثل سوري ممثل سوري معارض اشتهر بدور فرحان بمسلسل عيلة 5 نجوم. فارس الحلو. صحيح، فارس الحلو هو ممثل معارض من أوائل الممثلين اللي عارضوا النظام. صحيح. وبتربح معنا جائزة. جائزتك مقدمة من سما كافيه، تقدر تطلع وتفتح طاولة بالقيمة المكتوبة على الكرت. أهلا وسهلا، تشرفنا عليك. أحمد ويسي من مدينة صوران. صوران هون، صوران عزاز. صوران عزاز. كيف معلوماتك عن الثورة السورية؟ إن شاء الله يعني كويسة. تمام، راح أسألك سؤال. أول طائرة تم إسقاطها للنظام بمدينة دير الزور بأي منطقة بالضبط؟ على الأغلب بمنطقة شهرت كتير وقتها إنه هي أول طائرة تسقط واسم المدينة كتير انعرف. هي قريبة كتير على دير الزور يعني. صح صح، هي قريبة جدا من دير الزور. أعطيك خيارات؟ بالضبط. طيب أنا متذكر شيء بسيط بس، يعني أرجو تعطيني خيارات أفضل. أعطيك خيارات، الخيارات هي البوكمال، الطبقة، المحسن. لا، المحسن. المحسن صح، بتربح معنا الجائزة. مزبوط، هي مدينة المحسن. أول طائرة أسقطت للنظام السوري عندها. بتربح معنا جائزة من شفت معك صبايا، فتربح من بوتيك بيلبق لك مول العزاز تحت بالأبو، تربح جائزة مباشرة بتقدر تستلمها. تمام، يعطيك. تشرفنا فيك. علي عليتو من تل رفعت. من تل رفعت، أهلا وسهلا فيك. رح أسألك السؤال. سوق من أشهر أسواق سوريا، قديم ومسقوف، وفي محل بوظة شهير اسمه بكداش، بتعرف شو هذا السوق؟ سوق بالشام هذا. مزبوط، هو بدمشق، شو اسمه؟ سوق الحميدية. صح، سوق الحميدية. وفي مثل هذا السوق بنفس الاسم بأي محافظة؟ نفس السوق الحميدية، حلب يعني؟ صحيح، كمان بمحافظة حلب موجود نفس السوق، شبيه له كثير. وبتربح معنا جائزة رح نقدم لك إياها من سما كافيه، تقدر تفتح فيها طاولة بالقيمة المذكورة. أهلا وسهلا.